مساء الخير، برحب بكل مشاهدي قناة ميسات. وحلقة النهاردة حلقة مخصوصة علشان الصيف والحر وفورمة الساحل. عشان كده عايزاكم تهتموا بيها ورقة وقلم بقى ونسمع وننفذها بالظبط. هي وجبة المكونات بتاعتها كلها بتعلي الحرق، هنتكلم عليها ونشرح مكون بحيث ان احنا نبقى مقتنعين وما نلاقوش بقى ده طبق العيانين، ولا لا انا مش عايزه. لا، مش طبق العيان، ده الطبق اللي هيخلي صحتنا كويسه، ولما ناكله هنزداد نشاط وحيويه وهنخس ونعمل الفورمه. كمان هيكون لنا لقاء مع الاستاذ الدكتور نسيم، وهيكلمنا على مشكله في بيوت كتيره قوي، الشخير. هيشرح لنا يعني ايه شخير وليه ونعمل ايه، وهل هو فعلا ممكن يؤدي للطلاق زي ما كانوا عاملين في الفيلم ولا ايه القصه. ده اللي هنشوفه مع الاستاذ الدكتور نسيم النهارده. هنشوف بقى دلوقتي الفيديو بتاع طبق السلطه اللي هو ايه بيعلي الحرق. هو بيزود الحرق طبعا، فبالتالي الوزن بيخف. اول مكون فيه طبعا الخيار والبقدونس، ده الملك اللي بيسموه الطماطم، طبعا دي الملك. كمان خل التفاح ده الامير بتاع الليله كلها، وعصير الليمون ده لا غنى عنه، وكذلك شرائح الليمون هي الاساس. زيت بذر الكتان ده ما نقدرش نستغنى عنه. الجزر اللي بيقوي النظر، والعدس الاسود اللي هو بيعالج الانيميا وبيدينا النشاط. ايه بقى الطبق ده وسر وليه بقى بنتكلم كده؟ ده اللي هنشوف بقى مكون زي ما شفنا الفيديو اللذيذ ده بقى، وهو بيشرح لنا ايه هي مكونات طبق السلطه وليه مختارينها بعنايه حاجه حاجه. لان كلمه السلطه ده انا بيجي لي الناس لا السلطه بتنفخ لي بطني، لا مش عايزه اعمل سلطه، لا مش هاكل سلطه، كأن السلطه دي مرتبطه بحاجه وحشه في الذاكره، فالناس ما بتحبهاش، زي شوربه الخضار مرتبطه بالعيانين، يعني قصه معروفه. فهنتكلم ليه احنا بنقول ان هو مهم. اولا السلطه دي حاجه بنسميها فيلينج، يعني بتملى البطن، بتدي احساس بالشبع، سعراتها الحراريه قليله. لازم عشان نقول ده طبق سلطه توفر فيه هذه العوامل الثلاثه: يكون يملى البطن، يكون سعراته الحراريه قليله، ونقدر ناكل منه زي ما احنا عايزين. طبق السلطه كمان كله غذاء وفايده وبيدي نشاط وكل الفيتامينات والمعادن اللي الجسم عايزها. فاول مكون فيها الطماطم. اشمعنى الطماطم؟ اولا الطماطم مفيده جدا لمريض الكوليسترول، لانها فيها الياف فبتقلل الكوليسترول، بتحافظ على معدل السكر في الدم فمفيده جدا لمريض السكر، بتدي طاقه. وزي ما اتكلمنا في حلقه قبل كده ان عصير الطماطم مفيد لانه بيخلي الجلد ناعم عشان فيها البيتا كاروتين. عصير الطماطم مفيد، بيتعمل بيه ماسك بيعالج حب الشباب، بيعالج البشره الدهنيه والبشره الجافه، كل واحد ليه ماسك بيتعمل بطريقه معينه عشان يعالج. اولا نقدر نقول انها غنيه باللايكوبين اللي هو مفيد جدا، بيحمي من امراض السرطان. تمام. كمان مصدر جيد لفيتامين أ وجيم، وكذلك غنيه بمضادات الاكسده اللي هي بتحمي من تصلب الشرايين. مفيده لمريض السكر، مريض الازمه، ومريض السرطان. الطماطم لانها غنيه بالالياف قلنا بتقلل الكوليسترول، كمان بتحافظ على معدل السكر في الدم، وبتحمي القولون عشان غنيه بالالياف. كمان غنيه بالبوتاسيوم وفيتامين B6. شوفوا قد ايه مليانه فيتامينات، فكل حاجه فيها مفيده. البيوتين اللي فيها مصدر للبوتاسيوم، غنيه بالالياف، يعني مفيش حاجه ناقصاها طماطم. كمان مصدر غني لفيتامين ج. الطماطم مع العيش دي بتبقى حمضيه بتعادل الم المعده. تمام. الحاجه اللي انا عايزه اكد عليها بس عشان كلنا ناخد بالنا منها، ان ممنوع الطبخ الطماطم في طبق فويل الومنيوم. احنا اتكلمنا كذا مره قبل كده على السموم،
وقلنا ان الالومنيوم ده من الهيفي ميتالز او من المعادن اللي بتساعد في حدوث الالزهايمر. تمام. ليه بقى؟ لان يبقى الاكل فيه صلصه ودمعه ويعملوه في صينيه فويل، فتتفاعل الصلصه مع الالومنيوم تسحب منها، ناكلها تخش تترسب وتعمل لير شرايح جوه المخ وعلى الشرايين. فممنوع تماما الطماطم السخنه او ايا كان حاجه فيها طماطم تتحط في طبق فويل. تمام. وقلنا قد ايه ان هو مهم عشان خاطر الطماطم دي تنعيم البشره والايدين وي. الحاجه التانيه اللي هي بقى مهمه جدا اللي هي بنقول عليها الملك، وهو زيت بذر الكتان. اما نتكلم على الدهون، طبعا عندنا اكم من انواع الدهون، ودايما السؤال ده اللي بتساله، احط زيت زيتون ولا زيت ذره ولا زيت عباد الشمس ولا احط زيت ايه؟ اولا اضافه زيت الزيتون من غير ما يتسخن على الاكل هايل، لانه بيحسن الامتصاص. دي معلومه. زيت الزيتون الميزه اللي فيه ان هو بيحمي من الكوليسترول، بيحافظ على معدل السكر في الدم، في الاسنشال فاتي اسيد او الدهون اللازمه للجسم، غني باوميجا 3. نعرف ايه يعني ايه غني باوميجا 3؟ يعني نقصه اوميجا 3 ده بيؤدي لزياده الوزن. عشان كده لازم النظام الغذائي اللي نمشي عليه لازم الدكتور بيبتدي يدخل فيه زيوت. انهي نوع زيت؟ طبعا يفضل زيت بذر الكتان لانه غني باوميجا 3 فبتساعد في انقاص الوزن. عملوا ابحاث في كندا، لقوا ان المجموعه اللي اضافوا للطبق السلطه بتاعها زيت بذر الكتان الظهر وبالليل معلقه ومعلقه، ان حجم الوسط بتاعها المحيط قل اما قاسوا. ليه؟ لانها بتساعد في حرق دهون من منطقه البطن. كمان بيدي احساس بالشبع ل3 4 ساعات اكتر. فلو الصبح وانا بفطر خدت الفنجان الفول ومعاه زيت بذر الكتان او شريحه الجبنه وهرست عليها زيت بذر الكتان، هتساعدني على ان افضل شبعانه على الاقل 4 ساعات. تمام. لانه غني باوميجا 3 كمان فبيحسن المزاج. تخيلوا. عشان كده دايما العمال او الناس اللي هي بتشتغل في شغلات صعبه تلاقيهم بيدلقوا اللي هو الزيت الحار او زيت بذر الكتان على الاكل كتير قوي، ويحطوا معاها البقدونس والعيش البلدي. فالسيروتونين الهرمون اللي احنا بنحتاجه عشان يحسن المود وبناخده في ادويه الاكتئاب، الجسم يبتدي يفرزه بكثره فيحسن المود. تمام. فبالتالي بنحتاجه ان هو بيعالج الاكتئاب. يعني طبعا لو انا بعمل دايت ومتضايقه بقى اقول ده انا مكتئبه، ازود بس بذر الكتان. تمام. كمان بيساعدنا على ان احنا نبقى اعصابنا هاديه، بيعلي الحرق، بينشط العصاره الصفراويه فبيحسن الهضم طبعا، وبيساعد الجسم على انه يتخلص من السموم. يعني انا ما باكلش بقى طبق سلطه، ده انا باخد دواء حسن المود، ظبط الكوليسترول، حافظ على معدل السكر في الدم، اداني طاقه. ده كبسولات برشام بس، بدل بقى ما اخد دواء وبرشام وارجع اكل، لا انا باخده في الاكل عشان اوفر. كمان لانه غني بالالياف وبيحافظ على الانسولين، على الاستفاده من الانسولين، وبالتالي بيحافظ على معدل السكر في الدم. كمان بيحافظ على، انتوا عارفين ان زيت الزيتون زيت بذر الكتان من احسن الزيوت اللي بتحافظ على الجلد والشعر وتساعد في ان الاظافر تطول. الجلد الناشف لانه غني باوميجا 3 بتطريه، بتساعد على التخلص من الجفاف. الزبادي مع معلقه زيت بذر الكتان ممكن نستخدمه كدراسنج بقى في السلطه على بدل المايونيز، لان المايونيز سعراته الحراريه عاليه جدا. فانا لو بعمل ساندوتش او انا غاويه الحاجات الجانك والحاجات اللي هي بتدي وزن زياده وسعرات حراريه، هاخد معلقه بذر الكتان على زبدية. انا باخد حاجه بوفر فلوس، بوفر سعرات، وبكتسب طعم وصحه. تمام. وزي ما اتفقنا ان اهم حاجه ان الصبحيه مع وجبه الفطار هحط معلقه زيت بذر الكتان. الحاجه التانيه المهمه قوي بقى اللي انا لازم ابقى حريصه عليها، بس دي هخليها للاخر قبل الفطار وقبل اي حاجه، خليها مفاجاه. تاني حاجه الخيار. احنا اتفقنا على الطماطم والخيار. الخيار تخيلوا ايه الميزه اللي فيه؟
مضر للبول. يعني الناس اللي بتقوم الصبح تحس انها وارمه وجسمها وارم، طبق السلطه ده جنب البيضه او الجبن او الفول هيساعد على ان الجسم يتخلص من الميه المتخزنه. الخيار بيتعسر عليه ليمون. اولا الخيار مليان ميه فده بيخليه رطب، غني بفيتامين سي والسيليكا والبوتاسيوم والمغنيسيوم، يعني عباره عن مجموعه من الفيتامينات. كمان بيقلل الانتفاخ، وشوفنا في الافلام دايما لما يبقى حد بعد ما ياخد بوكس يقوم حاطط شرايح الخيار على عينه عشان تقلل الانتفاخ فعلا. يعني لو عندك حفله بكره مثلا تاني يوم بالليل تعملي ماسك الخيار على العينين، هيقلل الهالات السوداء وهيقلل الانتفاخ خالص. طبعا حاجه حلوه. ولانه غني بالسيليكا فمفيد للعضلات. تمام. كمان الخيار مفيد لانه غني بالميه بيقلل الضغط. زي ما قلنا ان 95% من الخيار ميه، عشان كده بنقول دايما بين الوجبات كل خيار زي ما انت عايز، هنستفاد وهنملى عشان وبيدي احساس بالانتعاش في الحر ده. الخيار وعليه عصره ليمون مفيد جدا جدا، هيدي احساس بالشبع ويملى البطن وفي نفس الوقت ما فيش سعرات، فحاجه مفيده. الخيار والبصل والزبادي والشبت ده ممكن يتعمل زي دريسنج، تخيلوا، او خيار وبصل وزبادي والبقدونس يتضرب جامد جدا ويتحط على السلطه بقى الدريسنج او الصوص اللي بنقول عليه اللي دايما ولادنا بيحبوه. بدل ما نشتري حاجه بفلوس كتيره هنعملها احنا من مكونات البيت. طب البقدونس اللي هو دايما تبص لاي اكل يتحط فراخ لحمه كباب يتحط تحتيه بقدونس، واول حاجه الناس ترميها البقدونس، مع ان لو عرفنا القيمه الغذائيه للبقدونس مش هنرميه، لا هنرميه في بقنا لانه حاجه مهمه جدا. ده الملك، انا بحس ان هو الملك. اولا طول ما هو تحته محطوط وعليه الكباب او اللحمه والفراخ بيمتص الدهن، اما باكله بيساعد في امتصاص الدهون. واحسن ميزه ليه ان هو مضر للبول. عشان كده الخيار مع البقدونس مع عصره ليمون لو انا جسمي مخزن ميه هتتخلص منها. شوف حاجه سهله ازاي، بدل بقى ما اشتري دواء مضر للبول ويجي لي كرامبات وافضل اسال طب اخد ايه، لا، خيار بقدونس وعليه عصره ليمون. كمان لازم نفكر مرتين وثلاثه قبل ما نرمي البقدونس. اولا غني بالبيتا كاروتين اللي قلنا ان هو مهم جدا. البيتا كاروتين ده عايزه اقول لكم ان هو بيخش في تصنيع الكريمات الوش والايدين، لانه مهم جدا لمضاد الاكسده، بيحمي من التجاعيد. دي نمره واحد. اولا غني بالكالسيوم اكتر من كوبايه اللبن، تخيلوا. البقدونس غني بالكالسيوم اكتر من كوبايه اللبن. في حديد ضعف اللي موجود في السبانخ، فنجان السبانخ، تخيلوا. وفيتامين سي اكتر من اللي في البرتقال، والبرتقال غالي دلوقتي. حزمه بقدونس وفرت لي كل ده. نعود ولادنا بقى على الحاجات دي عشان هم يستفادوا واحنا نستفاد كمان، ان هتبقى صحتهم كويسه. اتسالت اصل اكل الرجيم غالي، بالعكس اتباع الرجيم ارخص 100 مره من الوجبات السعرات الحراريه عاليه. ليه؟ هاكل كشري ب3 تعريفه بس هيجي لي يبقى فيه سكر، هبقى عرضه للسكر وعرضه للضغط، زياده في الوزن في الظهر والركب والمفاصل. هروح لدكتور عظم عشان اعالج ظهري وركبي واخد ادويه قد كده. هروح لدكتور سكر عشان اظبط السكر من جراء الكشري وزياده الوزن. شفتوا بقى؟ فان الطبق اللي انا بتكلم عليه ده بمثابه دواء برشام يعالج كل ده. اولا كمان ان هو مصدر البقدونس لفيتامين ب 6، تخيلوا، اللي هو الرعشه بقى والتنميله، الفوسفور بتاع العظم، الزنك، النحاس والياف، فما فيش امساك، مفيد للشعر مفيد للجلد، حاجه مش ممكن. بيعتبر البقدونس منظف للدم، بينظف الدم لانه مضر للبول، فبيساعد على ان الجسم يتخلص من السموم. بيحسن الهضم ومفيد للكبد. تخيلوا، شوف البقدونس اللي احنا بناخده نرميه، شوف الفايده اللي فيه. يعني لو انا على طبق الفول مثلا خرطت البقدونس، على الجبنه حطيت معلقه زيت بذر الكتان وبقدونس، تخيلوا الفايده اللي انا هتعود عليا.
كمان بيخلي الجسم يتخلص من الميه، فبالتالي بيحارب الورم، الايدين الورمانه. نيجي الصبح نلاقي احس ان الضغط عالي نتيجه ان الجسم مخزن ميه. احسن حاجه بقى ممكن نعملها وجبه بقدونس ومعاه فصين توم، زيت بذر الكتان، وتتحط على جبنه قريش على فول، هنحس بفرق رهيب في الطعم. طيب الليمون بقى اللي احنا قاعدين نقول ليمون ليمون ليمون، ايه بقى قصته؟ الليمون ده حكايه، تخيلوا ليه حق يغلى، بس هو غلي قوي بس اتس اوكي. ليه بقى؟ اولا بيقلل الكوليسترول، تخيلوا بقى. نمره واحد بيساعد في عمليه الديتوكس. ايوه، ما احنا بنحط شرايح الليمون زي ما بنشوف كده وبتساعد في انها تعمل ديتوكس. مضر للبول فبنتخلص من السموم. بيساعد على انه يرفع درجه حراره الاكل فبالتالي بيعلي الحرق. بيرفع درجه حراره الجسم فبيساعد على حرق الدهون. كمان بيساعد على التخلص من الاكل ويعلي الحرق. مفيد للهضم لانه يساعد في افراز انزيمات الهضم. فعشان كده الناس اللي بيجي لها صعوبه في الهضم، انتفاخ، زي بتعصر ليمون على الاكل على طبق السلطه، هيفيدها جامد جدا. بيحسن امتصاص البروتين، تخيلوا، يعني بتحسن امتصاص البروتين، يعني بيحسن الهضم. كمان المعادن اللي موجوده في الفيتامينات، الحديد مثلا، ما احنا دايما بنقول نعصر الليمون قبل ما ناكل اللحمه او الفراخ عشان الجسم يستفاد من الحديد. عصير الليمون مفيد جدا في إذابة الدهون. نقدر كمان نقول ان هو بيساعد في طرد الدهون خارج الجسم. تخيلوا الفايده اللي احنا خدناها لمجرد ان عصرنا شويه ليمون. بس بقى اما نيجي نعمل عصير ليمون اللي هو الليمون مع السكر، سكر سكر، كارثه كارثه كارثه، ضاعت الفايده. لان زي ما قلنا السكريات والسكر بتضيع القيمه الغذائيه، فبالتالي ما بستفادش من الفوائد بتاعت الليمون. بيساعد كمان، تخيلوا بقى ان عصير الليمون او ان احنا نشرب ميه دافيه وعليها عصره ليمون بتنشط الجهاز الليمفاوي، فبتساعد اننا ننشط الدوره الليمفاويه. طبعا حاجه مفيده جدا، فيتامين ب وبوتاسيوم ومغنيسيوم وكالسيوم مليان فيه. عصير الليمون مع زيت بذرة الكتان والثوم ده يعتبر دراسين تاني. شوف قلنا 3 انواع من الصوص اللي بيتحط على السلطه، بدل ما نشتري بفلوس كتيره ونشتري بسعرات حراريه عاليه، لا، كوب ميه دافي وعليه عصره ليمون بيساعد في عمليه الديتوكس وتخليص الجسم من السموم. عشان كده الميه وعليه عصره الليمون مهمه جدا جدا، سواء كان عشان الديتوكس او السيلوليت. معانا رانيا. ايوه، اهلا بحضرتك. ازيك يا حبيبتي؟ طيب، انا كنت بس عايزه الدكتور، انا بنتي عندها 16 سنه. تمام. وهي 41 كيلو، بس مش بتزيد خالص وملهاش نفس على طول تاكل. هي عندها 16 سنه و41 كيلو بس؟ يا حبيبتي، طب انت وباباها تخان ولا رفيعين؟ مش سامعه حضرتك. حضرتك وباباها؟ لا، احنا عايزه وزننا كويس. طب ليها اخوات؟ اخواتها عندها اخوات بس قد يعني برضه جسمهم كويس، مش اللي هو مش الرفع. كملي حضرتك. فبتاخد شافت على النت رياكتين وزيت زيتون، خدتهم وبرضه ما عملوش حاجه. جابت البرشام ده واخدته وقعدت تقول لي يا ماما ده في كورتيزون وكده فهيدخلني، وبرضه ما عملناش اي حاجه. بتعمل اي نوع من انواع الرياضه؟ لا، هي مش بتعمل رياضه، هي على طول عايزه تنام، على طول مش قادره تعمل حاجه. وعملنا تحليل الغده وما طلعش في حاجه، هي كويس. طويله ولا قصيره؟ يعني ممكن 158 سم كده. تمام. اخواتها عاديين مش كده؟ اخواتها هم مش باين يعني. بتاكل ولا ما بتاكلش خالص؟ هي مشكلتها ان هي بتاكل اكل بره كتير. عصبيه؟ يعني هي على طول عايزه اكل من بره، على طول عايزه كشري مثلا من بره، عايزه بطاطس سوري، الحاجات اللي هي من بره دي. عصبيه؟ عصبيه جدا. بتشبع بسرعه؟ بتشبع بسرعه ولا بتقعد تاكل وقت طويل؟ بصي، هو على حسب الاكل، يعني في اكل تاكل وفي اكل تاني لا، انا مش عايزه تاكل، هي مش عندها نفس ان هي تاكل اصلا. هجاوب على حضرتك حالا يا رانيا. اولا حاله زي دي لازم يتكشف عليها بطنه،
تمام، لازم تيجي واكشف عليها في العياده باطني عشان اعرف ايه السبب، لان 16 سنه و40 كيلو قليله جدا. تمام. الضعف ونقص الوزن ده يؤثر عليها ويعرضها لمشاكل جامده. تمام. الحاجه الثانيه، حتى تحليل الغده الدرقيه انت بتقولي عملتها لازم يعاد تاني في معمل تاني، ولازم يتكشف عليها بطنه وتاخد العلاج. ما تاخديش علاج من الاجزخانه. يعني انا بتفاجئ ان الناس يروحوا ياخدوا كورتيزون بايديهم. الكورتيزون ده بينفخ، واول ما يقف الجسم بيفضي الميه اللي هو كان مخزنها. الكورتيزون بيجيب هشاشه، بيجيب السكر، فدي مش شطاره، ده ميه اللي متخزنه. فلو سمحتي اياكي تعملي كده، لازم يتكشف عليها طبيا ولازم تاخد العلاج الصح. ماشي، هنكمل كلامنا في طبق السلطه السحري، وهنتكلم بقى على الجزر اللي هو بيقوي النظر. اولا غني بفيتامين ايه، فمفيد جدا، مضاد للاكسده. الجزر بيحارب الشكوك الحره، بس في بقى مشكله. مره جات لي زبونه كانت عامله رجيم الجزر عشان بتحب تقرقش، فقعدت تاكل، ما تاكلش غير جزر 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 جزر. البنت اتفاجئت وهي داخله، هي اول ما دخلت علينا عرفت ان هي بتاكل جزر لان كان لونها اصفر. دي المشكله، لانه غني بفيتامين الف اللي هو بيتخزن في الكبد، فبيعمل حاجه اسمها كاروتينيميا اللي هو اصفرار في الجلد. طبعا اول ما بتوقف وتبتدي تشرب ميه كتير بينزل بيروح اللون الاصفر، بس طبعا بيبقى مرعب ويخض. طبعا كمان الجزر كتير ممكن يعمل انتفاخ غازات، فلازم ناخد بالنا. اقصى حاجه جزرايه جزرتين يبقى كويس قوي. بعد كده بقى قلنا اهم مكون في السلطه اللي هو بدأ، ولا حطينا لحمه ولا فراخ ولا تونه ولا اي حاجه سعراتها تمنها غالي، لا ده احنا هنحط فنجان عدس مسلوق. بروتين نباتي فمفيد جدا، مفيش فيه دهون. من احدى الدراسات قارنوا بين الدهون البروتين النباتي والبروتين الحيواني. طبعا زي ما متفقين ان دي مدارس، يعني في ناس مع الاكل النباتي، في ناس مع ضد الاكل النباتي. فالعدس ده عباره عن بروتين نباتي. ايه الميزه او ايه الفرق؟ البروتين النباتي بروتين ما فيهوش دهون وفيه الياف. طب البروتين الحيواني فيه دهون. يعني اللحمه مثلا فيها حوالي 30 ل 40% منها دهن. الفراخ من 20 ل 30 دهن. تمام. السمك من 10 ل 15، بس افيدهم لانها السمك الدهون اللي فيه غنيه باوميجا 3، فناخد بالنا من الحته دي. كمان العدس فيه حديد وفيه مغنيسيوم وفيه زنك، بيحافظ على معدل السكر في الدم، فمفيد جدا لمريض السكر. مضاد للاكسده، فبيحارب الشكوك الحره، بيساعد ان الوزن يقل. اما يجي بقى السؤال الثاني اللي اغلب الناس بتحبه، شوربه العدس. طبعا اختلفت الاقاويل والمدارس بقى، كل ست بيت بتتفنن ازاي تعمل شوربه العدس، وبدل ما تبقى كلها فوائد وتساعد في انقاذ الوزن، لا بتعملها مسبكه ان هي تتبهدل قيمتها الغذائيه وتتخن. عدس، جزر، فلفل الوان، بصل، بقدونس، وعصره ليمون، وفي الاخر بنحط معلقه زيت زيتون. شفتوا بقى سهله ازاي؟ حلوه قوي. طيب هل هنضربها في الخلاط؟ لا. طب ليه مش هتضرب في الخلاط؟ اما بنضرب العدس في الخلاط يا جماعه بيبقى سهل الهضم، ما بياخدش منا سعرات عشان يهضمها، ده مهضوم خلقه زي العصاير كده. اما ناكله كده بيقعد في المعده مده اطول، بيستهلك انرجي طاقه من الجسم علشان يتهضم، وبالتالي ناكله ونخس. معانا كريستين. الو، اتفضلي يا كريستين. مساء الخير. مساء النور يا روح قلبي. انا عندي عندك ايه يا حبيبتي؟ مشكله كده، يعني ان انا وزني زايد شويه. حضرتك سامعاني؟ سامعاكي كويس قوي يا حبيبتي، كملي. وزني يعني حوالي 95 كيلو. آه. وانا ولدت مرتين ورا بعض، يعني ولدت قيصري مرتين ورا بعض، ودلوقتي معايا طفله 4 شهور بترضع طبيعي. وانا لسه خس، وكل ما اروح لدكتور
يقول لي ما ينفعش ان انت تخسي علشان بترضعي، وانا مستحيل اعرف اخس بمنتهى الغذاء اللي انا اقدر اكل اكل قليل. تمام ما طبعا. اقدرش، لازم أنا حاجه تساعدني. تمام. اكتر منطقه مليانه عندك فين يا كريستين؟ الكرش، عندي بطني كبيره. انت بتقولي البيبي عنده كام سنه؟ كام شهر ولا ايه، كام؟ الطفل 4 قد ايه؟ شهور. 4 شهور. 4 شهور، تمام. ده برضعها اول بيبي يا طبيعي. كريستين؟ لا دي تاني بيبي. ماشي يا حبيبتي، هجاوب على حضرتك حالا. الست الحامل ممكن واحسن وقت تخس فيه وهي بترضع. ليه؟ لان انت بتاكلي، هو البيبي في الصومال وافريقيا ما بيرضعوا، والعيال بتبقى صغيره وما عندهمش بقى ولا لبن صناعي ولا حاجه، والبيبي بيكبر. تمام. هو كده كده هينزلوا اللبن. دي نمره واحد. نمره اتنين، انت بتاكلي اكل انت اللي بتتخني بيه وتستفادي بيه، الولد ما بينزلوش. ممكن تمشي على نظام اكل صح وتخسي وتبقي زي الفل. يعني مثلا لو خدتي الصبحيه فنجان بليله وفنجان لبن منزوع الدسم وعليه فاكهيه او معلقه عسل، بعد 3 ساعات خدتي ثمرتين فاكهه، بعد 3 ساعات خدتي طبق الغداء ما فيهوش حاجه مقليه، رز، خضار، لحمه مشويه او فراخ مشويه، بعد 3 ساعات ثمرتين فاكهه وبالليل 2 زبادي بخيار، جوعتي تاني واحدة زبادي بخيار، هتخسي واللبن هيبقى كويس جدا وهتاكلي وهتشبعي. لكن مشكلة الأم اللي بترضع إنها تاكل حلويات بقى ومغات، وأصلي برضع، وتفضل تاكل براحتها. يفضل بقى الملك اللي قلنا عليه في طبق السلطة، اللي هو أهم حاجة قبل السلطة وقبل ما نتكلم، المية. المية دي قصة ورواية، عشان كده ربنا خالق 3/4 جسمنا ميه، 3/4 الكره الارضيه ميه، حاجه مهمه جدا. يبقى اذا الميه دي اساس. احنا ممكن نعيش من غير اكل بس ما نقدرش نعيش من غير ما نشرب. اولا بتساعد في عمليه الديتوكس، ميه وعليها عصره ليمون بتعمل ديتوكس. مضره للبول لما نشرب ميه كتير، بنخش الحمام، فما بنخش الحمام كتير مضره للبول وبتاخد معاها السموم اللي جوه الجسم. وخاصه اما نيجي نخس. ليه؟ لازم نعرف ان كل السموم بتتخزن جوه طبقه الدهن. لما بنبتدي نخس والدهن يتكسر السموم دي بتطلع. لو ما شربتش ميه يلاقي وشي لونه بيل كده، ووش الواحد يبقى مطرب كده وخملان ومتضايق. اما نشرب ميه كتير الوش يبقى فيه نضاره وحيويه ونتخلص من السموم. فدي مهمه جدا جدا جدا. احنا عامة لو ما شربناش ميه ولا شربنا ميه احنا بنفقد حوالي 10 اكواب ميه يوميا. تخيلوا بقى 10 احنا ما بنشربهمش. تخيلوا بقى احنا بنعمل ايه في نفسنا. عشان كده بقى نلاقي بالذات في الصيف وخم وتعب واجهاد ونعس لان ما بنشربش ميه. بنفقد ال10 دول بقى في ايه؟ اولا في النفس، في رذاذ. نمرة 2 واحنا بنتكلم في ميه بنفقدها واحنا بنتكلم. نمرة 3 كمان في الحمام. الشخص العادي اغلب الوقت بياخد حوالي 5 كوبايات، هو بيركز قوي. انما مع 75% من الناس بيعانوا من الجفاف. ونجيب كريم مرطب للبشره وناخد ادويه وفيتامينز، مع ان كل المشكله ان احنا لازم نشرب ميه. نقدر نقول ان اغلبنا مصابين بجفاف متوسط، 2% نقص في الميه. دي مشكله. تعمل ايه بقى؟ اولا تضعف الذاكره، ما يبقاش فيه تركيز، يبقى فيه جفاف في البق، جفاف في الجلد. نعرف منين بقى ان انا عندي نقص في الميه؟ اول ما نصحى، دي تجربه مهمه جدا، اول ما نصحى من النوم ونخش الحمام نبص على لون البول. لو انا اليوم اللي قبله شاربه ميه كويس هلاقي لون البول فاتح. لو انا ما بشربش ميه وعندي تقصير هلاقي لون البول غامق جدا. ودي في منتهى الخطوره، لان معنى كده ان انا ما بشربش ميه. كمان الميه مش بس كده، بتقلل الدهن وتساعد كمان في التخلص من السموم. معانا فاتن؟ طيب ماشي، بيكلمينا تاني يا فاتن.
الكافيين من ضمن الحاجات على فكرة اللي الناس بتفتكر انا بشرب شاي وقهوة كتير ما دي مية، لا، دي بتساعد الجسم اكتر انه يتخلص من المية. هنطلع فاصل وهيكون لنا لقاء مع الاستاذ الدكتور نسيم، وهيكلمنا على مشكلة جامدة جدا بتهمنا وهي الشخير. هذا البرنامج برعاية لاكوينتا جروب. بعد ما قدمت لك مشروع لاكوينتا بيتش على البحر مباشرة في منطقة الأحياء في الغردقة، والمشروع خلص واتسلم بالكامل وسكن، النهاردة بتقدم لك لاكوينتا هايتس ولاكوينتا سويتس. اشتري فيلتك في لاكوينتا هايتس وتمتع بكل الخدمات الفندقية في لاكوينتا سويتس، المطعم واللوبي الفخم والجيم وحمامات السباحة وقاعة الاجتماعات والهاوس كيبنج، يعني كأنك نزيل دائم في فندق 5 نجوم. من فيلتك في لاكوينتا هايتس وفي 5 دقايق بس هتوصل سينزو مول، أكبر وأهم مول في الغردقة، وبرضه في دقايق تقدر تقضي وقت في سهل حشيش، أجمل شواطئ الغردقة، وفي ربع ساعة بس هتلاقي نفسك في الداون تاون في قلب الغردقة. مشروع لاكوينتا هايتس موقع ساحر، بيرتفع 28 متر فوق سطح البحر، يعني بيضمن لك فيو عبقري للبحر وانت قاعد في فيلتك. مستني ايه؟ لو فيلا في الغردقة يبقى لاكوينتا هايتس. لاكوينتا جروب، مرحلة جديدة من التطور. طول ما انت بتدور على سكن او محل او مكتب، هتقابل ناس تضحك عليك وتستغل ظروفك وتحاول تبيع لك الاوهام وتفهمك ان الحكاية سهلة ومش مستاهلة، بس الحقيقة بقى ان هم بيخسروك اكتر ما بيكسبوك. كل الناس اللي بتفهم في الاستثمار هتقولك حاول تشيل فلوسك في المباني، شقق، محلات، مكاتب، لان سواء كان ليك في البيزنس او مالكش، فالحاجات دي ما بتخسرش، طول الوقت سعرها في الزيادة مش في النقصان. في شركة بيتر لايف للإسكان والتعمير هتلاقي كل المساحات اللي انت بتدور عليها بمواقع شديدة التميز وأسعار مش ممكن منافستها، وكمان تسهيلات مذهلة في السداد. مع شركة بيتر لايف للإسكان والتعمير الحكاية سهلة بس مستاهلة. للإعلان على ميسات اتصل على 012 76 22 345 أو 012 76 22 346. رجعنا تاني ويشرفني وجود الاستاذ الدكتور نسيم معانا. مساء الخير يا دكتور. مساء النور. ازاي سعيد حضرتك بتشرفنا وبتنورنا وبتدينا دايما معلومات حلوه قوي. ربنا يخليكي، اهلا بحضرتك واهلا بالمشاهدين. دكتور نسيم، عايزين نتكلم على مشكله اجتماعيه وصحيه وبتسبب مشاكل وهي الشخير زي ما اتفقنا. اولا ايه هو الشخير؟ الشخير عبارة عن صوت بيحصل في معظم الأوقات أثناء النوم نتيجة انسداد جزئي في مجرى التنفس. انسداد جزئي في مجرى التنفس من خلال الفم ومن خلال الأنف، وبالتالي بيحصل هذا الصوت أثناء النوم نتيجة الذبذبة اللي بتحصل في سقف الحلق. تمام. هل بتبتدي من سن كام؟ هل ممكن الأطفال الصغيرة؟ طبعا الشخير مرض ممكن يعاني منه كل الأعمار، بس طبعا الأسباب بتختلف. الأطفال الصغيرة بيبقى أهم سبب بالنسبة لهم هو اللحمية، اللي هي اللحمية اللي خلف الأنف، دي بتبتدي حتى من سن 6 شهور أو سنة. وفي بعض الأوقات بيبقى مصاحب ليها كمان مع تضخم اللحمية، تضخم في اللوز، وده
بيقفل مجرى الهواء من الانف ومن الفم، وبالتالي الطفل بيبقى نفسه تعبان جدا اثناء النوم، بيحصل موضوع الشخير. طيب بعد تقدم السن شويه بيبتدي بقى يحصل مشاكل الانف، مشاكل الحساسيه، الحاجز الانفي، غضاريف الانف، لحميات الانف نفسها. ومع تقدم السن شويه كمان بيبتدي العضلات تضعف، بيبتدي سقف الحلق يضعف، ويبتدي يحصل ترهل في سقف الحلق وترهل في العضلات. فكل مرحله عمريه ليها اسباب خاصه بيها للشخير. طب هل عمليه اللحميه ممكن تؤدي للشفاء تماما؟ حسب السبب بتاع الشخير. لو الشخير نتيجه اللحميه عامله انسداد في مجرى الانف، والانسداد ده مؤثر كمان على سقف الحلق، لحميه كبيره قوي، وبالتالي النفس فيه مشكله في الانف والفم، فطبعا عمل اللحميه بيؤدي لتحسن الشخير وشفائه تماما. وده من الاسباب اللي المفروض انها سهله جدا. يعني احنا لما بنلاقي حد طفل بيشخر وعنده لحميه، ده من اسهل الاسباب في العلاج، لان احنا مجرد ان احنا نشيل اللحميه خلاص الموضوع بيبقى انتهى والشخير بيتحسن. طيب ايه الفرق بقى بين الشخير حضرتك والسليب ابني او انقطاع النفس اثناء النوم؟ الشخير يعني كمظهر اجتماعي او حاجه بتضايق الناس، بتضايق الناس اللي بيسمعوا الشخص ده وهو نايم. الناس بتعتقد انه بس حاجه اجتماعيه فقط، لا، هي المشكله مش كده بس. الشخير ليه مضاعفات صحيه جامده جدا، عشان كده دلوقتي بقى الموضوع ده بنسميه الشخير واضطرابات النوم. الشخير مش بس بيبقى مصاحب لصوت، لا، بيبقى مصاحب لانسداد جزئي في المجرى التنفس، وبالتالي ده بيؤدي لمشاكل في الجهاز التنفسي والجهاز الدوري، بيؤدي مع الوقت لارتفاع ضغط الدم، وبيؤدي مع الوقت لارتفاع حاجه اسمها ضغط الشريان الرئوي، فبيؤدي لمشاكل كثيره جدا. درجه من درجات الشخير بنسميها السليب ابنيا او توقف النفس اثناء النوم، ودي بتتحسب لو حصل ان النفس توقف لمده 10 ثواني من الفم والانف، ده بنسمي العيان ده ان هو عنده السليب ابنيا ده او متلازمه توقف النفس اثناء النوم. طبعا دي بتتحسب، بنحسب كم مره وبنقيم العيان ده، هل ده عيان مايلد مودريت سيفير، يعني عيان بسيط، عيان متوسط، عيان عنده المتلازمه دي شديده. وعلى حسب التقييم ده بنفكر بقى في العلاجات. العلاج بس جراحي يا دكتور ولا ممكن يبقى في وسيله تانية؟ طبعا في يعني مدى طويل كبير قوي بالنسبه للعلاجات في الشخير. اولا برضو لازم ناخد بالنا من حاجه، ان الشخير كمان يؤدي لاعراض تانية ممكن الناس ما تاخدش بالها منها اثناء النهار. ان العيان إيه؟ ان العيان يصحى مصدع، ان العيان يبقى دايما مهما نام حاسس ان هو ما نامش كويس. ليه؟ لان هو اثناء النوم ربنا عامل حاجه، لما احنا النفس يبتدي يبقى سيء فيبتدي المخ يتيقظ، يتحول النوم ده من نوم عميق لنوم سطحي عشان العضلات تتحسن، وبالتالي يفضل العيان ده طول الليل عمال ينتقل من نوم عميق لنوم سطحي، من نوم عميق لنوم سطحي، وبالتالي هو احنا بنظن ان هو نام 6 ساعات او 7 ساعات، لكن النوم العميق فعلا بيبقى جزء صغير قوي منهم. فبيجي لنا الناس يقولوا لنا ايه، احنا بنصحى تعبانين، بنصحى مش حاسين ان احنا خدنا كفايتنا من النوم، بنصحى حاسين ان احنا مصدعين، لان هو فعلا ما خدش كفايته من النوم. الحلم بقى بيبقى في النوم العميق ولا النوم السطحي؟ لا، الاحلام طبعا بتبقى غالبا في النوم العميق. هي الفكره يعني الاحلام ممكن تبقى كده او كده، لكن نوعيه الاحلام الحقيقه مش بتتوقف بقى، يعني موضوع الشخير مش بيفرق قوي في نوعيه الاحلام، حلم حلو او حلم وحش يا ريت. فاحنا بقى العيان ده بنبتدي الاول علشان نقرر بقى العيان ده هيبقى علاجه ايه، بنبتدي نعمل له فحوصات الاول. لازم العيان يتفحص كويس قوي، نشوف مناخيره، نشوف الحاجز الانفي، نشوف الغضاريف الانفيه، نشوف مجرى التنفس من الانف، وبعدين نشوف مجرى التنفس من الفم. هل سقف الحلق فيه سقوط او فيه ترهل؟ هل فيه تضخم في اللوز؟ هل فيه تضخم في اخر اللسان؟ هل مظهر الفك عنده ومظهر عظام الوش هل مظبوطه ولا فيها ساعات بيبقى الفك راجع لورا شويه فقافل مجرى التنفس؟ نبتدي نشوف وزنه،
العيان ده لو وزنه زايد ده طبعا بيساهم جدا في الشخير، وبالتالي نبتدي نقيم العيان ده فين المستوى اللي هو عامل الانسداد، وعلى اساس كده نبتدي نفكر في العلاج، سواء علاج جراحي او بعض العلاجات التحفظيه او بعض الاجهزه اللي ممكن نستخدمها. ودي امتى بقى يا الحقيقه دكتور نلجأ لاستخدام الجهاز؟ الجهاز الحقيقه بنستخدمه لو في العيانين الصعب اللي ما لهمش حل، وده حاجه قليله قوي قوي قوي. يعني عيان وزنه زايد قوي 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 اللي هم بقى بيبقى العيان وزنه بنتكلم بقى في 180 و200 لا، الناس دي بقى هيبقى صعب قوي اعمل لها عمليه، لان العمليه هتبقى فيها خطوره، وبالتالي بينام بماسك حاجه اسمها سيباب. ده الحقيقه مش بنلجأ له كتير في مصر. السيباب ده طبعا مشكلته ان هو اجتماعيا، يعني جهاز بيعمل صوت، ماسك محطوط على الوش، بيبقى صعب. يعني العيان محتاج ياخده معاه وهو مسافر، لما يروح لو مثلا واحد صغير بيطلع رحله بيبقى طبعا صعب يعني في التعامل، بيبقى صعب. لكن ده بنلجأ له في الظروف اللي لا يوجد معاها حل اخر. لكن العيانين العاديين اللي هو يعني الوزن معقول، اللي هو عنده حاجه يعني نقدر جراحيا نحلها، بنعمل بقى ايه؟ بنتعاون. يعني الدكتور انف واذن مع الدكتور، ساعات بنحتاج حد من الصدر طبعا، مع نبعته بقى لحضرتك تخففيه ان هو يبقى وزنه اقل، ونبتدي نشوف الجزء اللي هو فيه انسداد ونظبطه. غالبا بيبقى على مستوى سقف الحلق، بنحتاج نعمل حاجه بالليزر. دلوقتي الحقيقه بعد اختراع الليزر وبعد الحاجات التقنيات الحديثه بقى العمليات اقل خطوره جدا جدا جدا، خصوصا ان احنا بنقيم العيان، وساعات بنحتاج نعمل له العمليه على مرحلتين. لو هنعمل شغل كتير مفيش داعي ابدا ان احنا نتسرع ونعمل كل الحاجات في مره واحده. فممكن نبتدي بنشوف بقى العيان ده هل العامل الاكثر في الانف ولا العامل الاكثر في الفم وسقف الحلق. لو العامل الاكثر في الفم وسقف الحلق نبتدي نظبط الاول سقف الحلق، نرفعه بالليزر، نعمل تقويم لسقف الحلق. لو اللوز كبيره نشيلها، حتى لو اللسان فيه تضخم بنقدر نتحكم فيه بالليزر برضو، وده بيحسن العيان بدرجه كبيره قوي. احتاجنا بعد كده نعمل حاجه في الانف نعملها، او العكس لو المشكله اكتر في الانف، عنده انحراف جامد جدا في الحاجز الانفي، الغضاريف متضخمه على طول، فاتح بقه وهو نايم، نفسه من مناخيره يكاد يكون منعدم، فده بنعمل له الانف الاول ونخلي نفسه من مناخيره كويس. ولو احتاج جزء بسيط بعد كده في الفم بنقدر نعمله له. ساعات بنقدر نعمل الحاجتين في نفس الوقت. ده طبعا كل حاله بيبقى تقييمها لوحدها حسب الفحوصات اللي بنعملها وحسب الكشف والمنظار، بنقدر نقيم كل حاله بحالتها. دكتور نسيم، طيب يعني هل فيها خطوره العمليه ونسبه النجاح قد ايه؟ طبعا ما نقدرش نقول ان فيها يعني الخطوره العاديه، ما فيش خطوره اضافيه. يعني حاجه سهله المفروض الناس تعملها، ما تتهاونش، ان كتير ناس بتخاف من قصه العمليه. يعني حضرتك احنا دايما الحقيقه بنتسال، الجراحين دايما بيتسالوا السؤال ده، وانا الحقيقه بحب ابقى يعني ايه اكثر تحفظا. يعني انا بحب بقول للعيانين مثلا يعني الحمد لله انا ما حصلتش معايا مشاكل قبل كده، لكن طبعا علميا موجود في الكتاب ان اي عمليه ليها مضاعفات. هي الفكره بقى امتى ازاي نقدر نقلل جدا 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 من المضاعفات دي، ده بالتقييم المظبوط للعيان. ودلوقتي بعد مع التقنيات الحديثه، مع يعني مش بس التقنيات بقت حديثه في الجراحه، لا ده بقت حديثه في الجراحه، وبقت حديثه في التخدير، وبقت حديثه في الرعايه لما بعد العمليات. والحقيقه الموضوع ده يعني كان مطروق قوي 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 قوي، يعني كان منسي وابتدى يبقى مطروق قوي في اخر مثلا 25 سنه. فال 25 سنه دول حصل فيهم طفره، لان اي حاجه بنبتدي نهتم بيها وبنبتدي ناخد بالنا منها، بنبتدي بقى نخترع حاجات ونشوف حاجات احدث لحل المشاكل اللي كانت عندنا علشان الموضوع ده. فبالتالي الموضوع دلوقتي لا بقى يعني بقت عمليه عاديه يعني بنعملها، بس المهم علشان العمليه يعني يبقى نسبه نجاحها عاليه. يعني نسبه نجاح العمليات لا نسبه عاليه طبعا، يعني بنتكلم في حاجه بتعدي 80%. ده مع الاختيار المظبوط للمريض. يعني انا طبعا لو انا دي اهم حاجه.
عملت عمليه مثلا عيان عنده مشكله في سقف الحلق وانا عملت له عمليه كويسه جدا في الانف، هيفضل مش هيتحسن لان مشكلته في سقف الحلق. صح. لو عيان عنده الاثنين، عنده دي وعنده دي، وانا عملت له حاجه واحده بس ولسبب ما هو مرضيش او هو الحاجه اللي بعد كده يعني ما عملهاش او هو ما اهتمش بوزنه، فلو احنا طبقنا بنسميها البريريكويزيتس، يعني المتطلبات اللي المفروض نطبقها لنجاح العمليه، لا نسبه النجاح بتبقى كويسه قوي. تمام. الرجاله بقى اكتر ولا ستات يا دكتور؟ لا الرجاله طبعا. الحمد لله. بشكر بس حضرتك. الستات هم اللي بيعملوا الاكل. طب صحيح يا دكتور، كانوا مطلعين زي مشبك كده يتحط على المناخير، هل ده بيعمل حاجه؟ ده بيفرق لو عيان عنده حاجه معينه، حاجه بنسميها الفالفو كولابس، يعني الحته اللي في المناخير اللي بره دي الغضروف بتدخل لجوه. ده بيفرق في دي بس طبعا ده يعني انا يمكن في 35 سنه ما شفتش غير عيان واحد او اتنين هم اللي عندهم المشكله دي، ودي ما بتبقاش عند العيان لوحده، دي بتبقى نتيجه عمليه تجميل. يعني الدكتور كان ايده تقيله شويه وشال كتير. زي ما حضرتك بقى سمعتي يعني، بنشوف الناس اللي بيعملوا تجميل فنلاقي مناخيرهم صغرت قوي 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 قوي، وبقت الفتحه صغيره، وبقى المناخير شكلها متطبقه. شفتها. فهو ده يعني دي الحاجه اللي ممكن يفيد فيها اللي حضرتك بتقول عليها المشبك اللي بنسميه السبريدر ده، لكن طبعا دي مش حاجه شائعه خالص، ومعظم الاسباب اللي بنشوفها او كل الاسباب اللي بنشوفها لا مش هتتحسن بالموضوع ده. بشكر حضرتك استاذ دكتور نسيم طلعت، استاذ جراحه الانف والاذن بكليه طب القصر العيني جامعه القاهره. ميرسي جدا يا دكتور، ودايما بتفيدنا بمعلومات قيمه. هنطلع فاصل ونرجع تاني وفي انتظار مكالماتكم. هذا البرنامج برعاية بص الماكيت ده هتلاقي هنا مهبط طائرات خاصة، وعندنا حمامات سباحة فوق سطح كل عمارة، وبما ان شكلك رياضي عملنا لك ملاعب جولف. نسيت اقول لك هتلاقي فيه اسانسير خاص بكل شقة بيقف قدام الأوضة الماستر. سهلة ومش سهلة. طول ما انت بتدور على سكن او محل او مكتب، هتقابل ناس تضحك عليك وتستغل ظروفك وتحاول تبيع لك الاوهام وتفهمك ان الحكاية سهلة ومش مستاهلة، بس الحقيقة بقى ان هم بيخسروك اكتر ما بيكسبوك. كل الناس اللي بتفهم في الاستثمار هتقولك حاول تشيل فلوسك في المباني، شقق، محلات، مكاتب، لان سواء كان ليك في البيزنس او مالكش فالحاجات دي ما بتخسرش، طول الوقت سعرها في الزيادة مش في النقصان. مع شركة بيتر لايف للإسكان والتعمير الحكاية سهلة بس مستاهلة. الو، انا بتصل بشركة بيتر لايف، انتوا الحقوني اللي انضحك عليا. أنا متشكر لمشاعر حضرتك الجميلة، بس دي مش أنا اللي أستحقها، يستحقها فريق عمل المزرعة. مزرعة نموذجية بجد. أكيد اللي أنا شايفه ده نتيجة تخطيط سليم وجهد وتعب كبير. أول شيء عشان تعمل مزرعة نموذجية لازم تكون عندك إدارة ناجحة بتخطط لكل خطوة قبل ما تنفذها، وتجيب متخصصين في كل مجال عشان تعمل كل شيء مظبوط. الطاقة الشمسية، شبكة الري، تقسيم المزرعة، كل خطوة على أحدث طراز أوروبي. معظم عملائنا شافوا مشاريع تانية كتير قبل ما يجوا يشوفوا مشروع أرض كنعان، ولما جم وشافوا مزرعتنا وجودة شغلنا فورا اتعاقدوا معانا. أرض كنعان أقل قسط وأعلى عائد. البلان بتاعنا والوقت الزمني بتاعنا إحنا الحمد لله متخطينه بسنة قدام. مزرعة أرض كنعان الاستثمار الأمثل اللي فيه خير كتير ليك ولولادك. للإعلان على ميسات اتصل على 012 76 22 345 أو 012 76 22 346.
رجعنا تاني، وزي ما اتفقنا الحلقات دلوقتي مركزين فيها ازاي نعلي الحرق، ازاي نخس من غير ما ناخد ادويه وندفع فلوس. مش ممكن ان انا يعني الفلوس دي بدل ما نحطها في حاجه مفيده ولا نحوشها هناكل بيها ونتخن وناكل، وبعد كده نروح للدكتور ونصرف في الدكتور ونصرف على الادويه كتير. انا بقى بقول ازاي نوفر وازاي نحوش وازاي نحافظ على صحتنا. فطبق السلطه اللي اتفقنا عليه ده اولا صحي جدا، بدل الفيتامينات والمعادن اللي احنا بناخدها كبسولات، ونقول الكبسوله قد كده وقفت هنا مش عارفه ابلعها. غني بالميه فبيحسن الجلد، بيحافظ. اما احرص على ان اخد سلطه وانا بخس انا بحافظ على شكل جلدي، عشان مش بعد ما اخس الاقي نفسي مكرمشه وشكلي عجوز بقى، واللي يشوفني يقول لي مالك. بتضايق على فكره الكلمه دي. كمان طبق السلطه احنا اتفقنا ان عليه انواع من الدريسنج مش هتخنا. زي ما اتفقنا ممكن نجيب زبادي ونحط عليه عصير ليمون، معلقه خل التفاح، نضربها كويس جدا جدا ونحطها على طبق السلطه. خل التفاح اولا بيخلينا ناكل اقل 200 سعر في الوجبه. خل التفاح بيقلل الكوليسترول لان فيه الياف، تمام، غني بالفيتامينز وبالفيتامينات والمعادن. لو انا حرصت ان اخد معلقتين خل التفاح على طبق السلطه انا هاكل اقل واشبع واقعد مده اطول شبعانه. فزي ما اتفقنا طبق السلطه كمان غير ان هو ميه، غير ان هو مليان الياف. لو انا بعاني من امساك، بعاني من صداع، بعاني من انتفاخ، هو بيفضي الجسم من السموم اللي بتعمل الاعراض دي كلها. اعمل ايه بقى عليه؟ ممكن عشان يبقى شكله حلو وولادي يحبوه احط عليه مثلا سلطه، احط على طبق السلطه فاكهه. ممكن اجيب تفاح اخرطه، ممكن اجيب خوخايه واخرطها، ممكن اجيب بطيخ. انا شفت سلطه متقطع عليها بطيخ مكعبات صغننه خالص. كانتالوب اللي هو البيتا كاروتين اللي هو مهم جدا للجلد وللشعر وبيديله رونق. ممكن احط عليه مكسرات، يبقى انا في الساعه دي زودت القيمه الغذائيه بطريقه رهيبه. ليه؟ لانها اسينشال فاتي اسيدز او الدهون اللازمه للجسم اللي ما بيعرفش يصنعها. فتحول من طبق سلطه بايخ وقاع ووحش لطبق سلطه مفيد جدا. كمان لو انا احط مكسرات، ممكن المكسرات دي اقلبها اعملها على البوتاجاز، اخليها تاخد لون كده تتحمص، واضيف ليها معلقه عسل، طعمها يبقى روعه والولاد هيحبوا ياكلوها كمان. في الساعه دي انا حولت طبق السلطه اللي قاع ومش عايزه لطبق سلطه قيمه غذائيه عاليه جدا. ممكن اجيب جبنه واقطعها عليه حتت صغيره، ممكن احط صدور فراخ، ممكن نعمله زي ما احنا عايزين. معانا عايده، اتفضلي يا عايده. اتفضلي يا عايده. لو سمحتي عاوزه اسال عن عصير الليمون مع النعناع، ايه فايدته؟ عشان ده انا كمان اللي بعمله على طول في البيت. برافو عليك. زي ما اتفقنا اولا عايده بتشربيه كم مره في اليوم؟ خلاص انتي معانا؟ خلاص اوكي. الميه لو انا اول ما صحيت من النوم خدت كوبايه عصير ليمون، كوبايه ميه وفيها عليها عصره ليمون ما يبقاش كتير، انا بعمل ديتوكس، بساعد ان الكبد يتخلص من السموم وبساعد فيه كمان الهضم، فدي مفيده جدا. النعناع مفيد جدا، بيريح القولون، بيساعد في التخلص من الغازات. فانا كده بضرب عصفورين بحجر واحد، ميه، شرائح ليمون تعمل لي ديتوكس وتحسن الهضم وتزود العصاره الصفراويه، وكمان نعناع يهدي القولون. نشرب قد ايه؟ انا افضل اول ما نقوم من النوم كوبايتين، قبل كل وجبه كوبايتين فيها عصره ليمون وورق النعناع، حلو جدا. كمان في طريقه للنعناع بتتعمل حلوه قوي، ميه دافيه واحط فيها الليمون ورق النعناع، فبتخرط تبقى عامله زي بتكون شاي. ممكن بقى احليها بستيفيا، معلقه عسل، هلاقي طعمها حلو جدا ومهدئ للاعصاب بشكل لا تتخيلوه. كمان بيشيل التوتر والقلق بقى. ودلوقتي بقى معادنا مع اسئله اصدقائي، اسئله الفيسبوك.
فاول سؤال بيقول انا اخويا وزنه فوق ال 100 كيلو وعايز ينزل الكرش بتاعه، يعمل ايه؟ مشكله طبعا. ليه بقى؟ لان دهون في منطقه البطن يمينة بتدخل في ضغط وسكر وكوليسترول، كبد دهني، بتحمل على الظهر وعلى الركب، بتأثر على الحالة الجنسية وعلى الهرمونات وعلى العضو الذكري. فدي بتبقى مشكلة جامدة جدا. أولا بتعمل مشكلة مع الجواز ومع الإنجاب، مع العلاقة الزوجية، بتعمل مشاكل. يعني ممكن الست مش قادرة تجرح جوزها وتقول له ايه الكرش ده ولا كرشك فظيع، بتعمل الشخير اللي كان لسه الدكتور بيتكلم عليه. فمفروض ان ما نسكتش، لازم يخس نمرة واحد ويخس بطريقة صح، ولازم نعمل جلسات على منطقة البطن عشان نقدر نتخلص من الدهون العنيدة اللي في منطقة الكرش. الدهون العنيدة بتترسب في أماكن معينة، سواء كان في البطن تعمل الكرش، سواء كان في الأرداف، سواء كان في الرجلين. في الأماكن العنيدة بتحتاج بجانب الدايت أجهزة معينة للتخلص منها. ودايما الوقت الحلو بيعدي بسرعة، لكن إن شاء الله يكون لنا لقاء جديد وما هو الحياة. هذا البرنامج برعاية